إغاثة الشباب من مخططات السر والضباب. نصائح وتوجيهات آنية بخصوص المخططات الجانية، الغرض منها توعية السلفيين خاصة وللمسلمين عامة، من باب بيان الحق عند أهل السنة وإزهاق الباطل المتخفي تحت عباءات أهل الدمنة. حقائق مخفية، مخططات مأساوية، تقعيدات اتوائية. حق ألبس لباس الباطل وباطل ألبس لباس الحق. تلون، تصيد، تسلط. تابعوا معنا سلسلة إلى متى للشيخ الناصح والعالم الواضح العلامة أحمد بن عمر بن سالم بازمول، أبقاه الله حصنا حصينا في مواجهة فتيل الفتانين ورجيع المرتابين. وأنبه إلى أمور مستكملا ما سبق وأن ذكرته في اللقاء الماضي من الطرق والأساليب والحيل التي يستعملها هؤلاء الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، الذين يفرقون بين المشايخ فيما بينهم، ويفرقون بين التلميذ وشيخه، بل ويفرقون بين الابن وأبيه والأخ وأخيه، مفسدين في الأرض غير مصلحين. وكم كنا نتمنى أن يكون حالهم أحسن من ذلك، ولكن سنة الله عز وجل في الحق له أعداء وله شياطين من الإنس والجن يسعون في الأرض فسادا لطمس معالم الحق، وإنما هم في الحقيقة يطمسون أنفسهم ويسقطونها، فلم تعد لهم قيمة ولم تعد لهم كلمة، وأصبح السلفيون لا يرغبونهم ولا يرتضونهم، وأصبحوا كحال البعير الأجرب الذي يبتعد عنه الناس ولا يقربون. والحقيقة أني ذكرت أمورا سابقة وسأذكر الآن أمورا بإذن الله تعالى، أسأل الله عز وجل أن يجعل فيها البيان لمن أراد الحق والشفاء لمن وقع خلاف الحق. فمن الأمور التي أريد أن أنبه عليها، وقد ذكرت سابقا سبلهم، فأقول لو نظرنا في تعاملهم مع الشيخ محمد بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى لوجدنا أن ما ذكرته من طرق وأساليب استخدموها مع الشيخ حفظه الله تعالى. فحينما كانوا يرجون أن يكون الشيخ ثقة لهم، وأن يكون الشيخ معهم، وأن يكون الشيخ محمد معولا في يدهم يضربون به السلفيين، كانوا يقولون عنه علامة وأسدا، وينقلون كلامه في التويتر وفي التغريدات، وينقلون عن الشيخ محمد بن هادي ثناءات أهل العلم. فلما خالفهم فيما يرغبون ولم يرضى أن يكون سيقة لهم نبذوه وحاربوه وضللوه وسعوا لإسقاطه، وسعوا للإفساد بينه وبين الشيخ ربيع، وسعوا للإفساد بينه وبين إخوانه من طلاب العلم والمشايخ. ولكن الحمد لله الحق ظاهر، الحق ظاهر. فلما كان الشيخ محمد معهم في الظاهر ويظنون أنهم قد احتووه وحصلت منه أو صدرت منه بعض التزكيات لهم، كان هو الإمام وهو العلامة وهو أحد الأربعة الذين يرجع إليهم ولا يرجع لغيرهم إلى آخره. فلما خالفهم في باطلهم وأظهر عوارهم أصبح ضالا منحرفا على قاعدة حبرنا وابن حبرنا إذا وافقهم، وشرنا وابن شرنا إذا خالفهم. فنسأل الله السلامة
من هذا الصنيع المعوج. لكن تأملوا بارك الله فيكم، وكل واحد منا يسأل نفسه سؤالا، وهو: هل الشيخ محمد بن هادي لما كانوا يرجون أن يكون معهم والشيخ محمد الآن هل اختلف أم حاله واحدة؟ بلا شك من يعرفه وينظر في كلامه ومحاضراته ودروسه يجده أنه واحد، يعني على طريقة واحدة. إذن ما الذي تغير؟ الذي تغير مخالفته لأهوائهم، فهذا يدلنا على أن القوم أهل مكر وأهل حيلة، أهل مجالس سرية واجتماعات خفية من طريقها يخططون ويدبرون، وإلا هذا التصرف الموحد من هؤلاء الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون لا يدل إلا على تلك المجالس الخفية والاجتماعات السرية، وإلا كانوا كما سبق ينشرون له وشيخنا شيخنا والأسد إلى آخر ما تعرفون، حينما كانوا يحتوون أو يحاولون أن يحتووا الشيخ محمد وأن يكون معهم، وهو حفظه الله كما ذكر كان يحاول أن يصلح منهم ما يستطيع وأن يجمع الكلمة، ولكن لما خالفهم في أهوائهم نبذوه، ولا يضره ذلك، فالسلفيون يعرفون قدره ويعرفون منزلته، والحمد لله إخوانه السلفيون من طلاب العلم والمشايخ يحبونه ويدافعون عنه. وأيضا من طرائق هؤلاء القوم أنهم يحملون الكلام ما لا يحتمل، وقد مر معنا ما يتعلق به، وأضرب على ذلك مثلا سيأتي إن شاء الله تعالى في محله، وذلك أنهم يأتون لكلام قاله مثلا أخونا الشيخ أبو الفضل في حديث: يأتي النبي ومعه الرهط، ويأتي النبي ومعه الرجل والرجلان، ويأتي النبي ولا أحد معه. فزعموا وكذبوا وافتروا على الشيخ أبو الفضل أنه يطعن في الأنبياء، وأنه يعني في كلامه على الحديث أتى بكلام فاحش، وما كان ذلك إلا عن طريق تحميل الكلام ما لا يحتمل. وأيضا قصتهم في قضية الشيخ بن عثيمين، وستأتي إن شاء الله، حينما افتروا وكذبوا علي أني أطعن فيه، وستأتي إن شاء الله في محلها. من طرائقهم أنهم يرسلون الشباب إلى بعض المشايخ وبعض طلاب العلم ويسألونهم أسئلة ويسجلون ثم ينشرونها، وتكون هذه الأسئلة في مجالس لا يراد منها نشر الجواب، وإنما كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: المجالس بالأمانة، فهم يسجلونها ثم ينشرونها أو يحفظونها إلى حين ما ثم يخرجونها لضرب الشيخ أو لضرب هذا طالب العلم. أيضا من طرائقهم، وهذه طريقة يستعملونها كثيرا وهي خبيثة، ماذا يفعلون؟ يأتون لأحد طلبة العلم أو لأحد المشايخ ويتكلمون عليه، إما هم بأنفسهم بطريقة ما أو يرسلون شياطينهم من الإنس يتكلمون على هذا الشيخ، فيقوم هذا الشيخ أو طالب العلم يرد عليهم، فيأخذون رد الشيخ هذا إلى بعض المشايخ كالشيخ ربيع مثلا، ويقولون له: شوف يا شيخ ربيع يتكلم فينا ويطعن فينا ونحن إخوانه، ولا يظهرون للشيخ ربيع أنهم هم ابتداء ردوا عليه وافتروا عليه، فيظهر هذا الطالب أو هذا الشيخ في مقام أنه المبتدئ بالأذية. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: المستبان ما قالا فعل البادئ، إذا استب اثنان الإثم على البادئ منهما.
ما لم يعتد الثاني. فهؤلاء ماذا يفعلون؟ يجعلون أن الثاني هو المبتدئ بالسباب أو بالردود، فيوهمون الشيخ أو بعض المشايخ أن هذا الشيخ السلفي هو الذي يبتدئهم بالطعن والرد وإلى آخره. فيقوم الشيخ يتضايق، وقد تصدر منه كلمات فيسجلونها خفية ويحتفظون بها، وقد يسمعونها لبعض الشباب السلفي: انظروا الشيخ الفلاني قال عنه كذا، اسمعوا. والشيخ إنما قالها في مقام ما كذبوه على هذا الشيخ السلفي أو طالب العلم السلفي. وهكذا خدعوا كثيرا من طلاب العلم بهذا الأسلوب الرخيص الخسيس الذي نسأل الله عز وجل أن يرد كيدهم في نحرهم. أيضا من طرائقهم الإلزام: إن لم تكن معنا فأنت ضدنا، وإن لم تطعن في فلان فنطعن فيك. نعم، هذه قيلت لبعض طلاب العلم ولبعض المشايخ، بل إذا زكى الشيخ أخاه السلفي الذي يسعون لإسقاطه يسقطون حتى الشيخ الثاني، يعني حربا ضروسا كانوا يشعلونها، فالحمد لله الذي أخمدها وأخمدهم. وحقيقة أمرا لا بد أن أذكره، أن ولاة أمرنا في المملكة العربية السعودية جزاهم الله خيرا يرفضون أي أسلوب من هذه الأساليب، ويمنعون كل من تسول له نفسه في أذية السلفيين أن يؤذيهم، وكذا أن يؤذي أي إنسان مظلوم. ولذلك هؤلاء هذه العصابة ما استطاعت أن تتكلم بنفسها، وإنما وهذا من طرائقهم إنما يوظفون المجاهيل. يعني واحد من اليمن يطلع يطعن في أبي الفضل، يطعن في عادل منصور، يطعن في أحمد بازمول، تقوم هذه العصابة لأنه هذا الذي طعن في بازمول وفي عادل منصور وفي أبي الفضل وفي غيرهم ما هو معروف، يقوموا يسووا سؤال، يسأل أحدهم من هؤلاء المتردية والنطيحة وما أكل السبع، يسأل أحدهم: يا شيخ فلان هل تعرف فلان؟ نعم أخونا سلفي وهو من الذين يعني نعرفهم، أو دخل عند الشيخ الفلاني والشيخ الفلاني يعرفه بسلفيته. لماذا؟ لأنه لما يأتي مجهول يطعن في سلفي يرد طعنه. هم كيف يجعلون طعنه محل اعتبار؟ يعطونه تزكية، إبرة تزكية. بهذه الطريقة يتعاملون لخديعة السلفيين. وإلا متى نعرف المتردية والنطيحة من ليبيا أو المتردية والنطيحة من اليمن، هؤلاء الذين خرجوا يطعنون في السلفيين، متى نعرفهم؟ ما عرفوا إلا كما يذكر بعض أهل بلدهم إلا مع المأربي، وإلا مع الحجوري، وإلا مع الحدادية. هم عرفوا بذلك مع تلك الطرق. فلما تكالب الأعداء على أهل الحق ولما كان في كلامهم نصرة لهم مدحوهم. فهذه طريقة من الطرق التي يستعملونها. أيضا من طرقهم أن السلفي لما يذهب مثلا إلى الشيخ ربيع يريد أن يبين له الحق، ماذا يفعلون؟ يشوشون عليه عند الشيخ ربيع بأن يأتوا له ببعض الأخطاء التي وقع فيها، فالشيخ ينصرف عن سماع ما أراد أن يقوله هذا الشيخ السلفي أو طالب العلم إلى مناصحته في أمور أخرى. بل ذكر لي بعض الإخوة الذين دخلوا على الشيخ ربيع أن هؤلاء قالوا له: لو تكلمت في قضية فلان وفلان من الجزائر، لأن هذا الأخ دخل على الشيخ ربيع وعنده مستندات ضد هؤلاء الذين يطعنون في الشيخ العلامة محمد فركوس والشيخ الدكتور عبد المجيد جمعة والشيخ الأزهر السنيقة، فكانت عنده مستندات ضد هؤلاء الذين يتكلمون في هؤلاء المشايخ السلفيين. فقالوا له بالحرف الواحد: لو فتحت ملف هؤلاء فعندنا ملف من تغريداتك وكتاباتك في الواتساب تنصر فيها فلان وفلان، يعني تنصر فيها الشيخ محمد بن هادي وبازمول وفلان وفلان،
فالشيخ ربيع حينها يغضب من هذا الداخل عليه، فبهذا الأسلوب يتعاملون للأسف الشديد. وغيره من المشايخ أيضا من طرائقهم في عدم وصول الحق لبعض المشايخ أنهم لا يسمحون بالدخول عليه قدر إمكانهم. أيضا من الأمور التي أريد أن أبينها في منهجهم أنهم إذا أخطأ السلفي خطأ مثله لا يسقطه، يضخمون هذا الخطأ وينشرونه بين الشباب ويعظمونه، مع أن هذا الشيخ السلفي تاب وتراجع وقال هذا خطأ وأستغفر الله منه، ومع ذلك يضخمونه، ثم يأتون إلى أخطائهم وأخطاء من معهم يعتبرونها أخطاء يسيرة، سبق لسان أو غير مقصودة أو نحو ذلك، فهم يضخمون أخطاء السلفيين. وأحيانا يكون الخطأ ليس خطأ عظيما أو فاحشا، يكون الخطأ مما لا يسلم منه البشر غالبا، وللأسف يطالبون السلفي بالتوبة من هذا الخطأ وأن يعلن توبته. لماذا؟ حتى إذا طعنوا فيه قالوا ترى عنده أخطاء، هو تراجع عنده توبة. ولذلك إخواني أنا أقولها صريحة، أنا أخطئ، أحمد بازمول يخطئ وعندي أخطاء، أنا ما أقول إني معصوم، ولكن دائما أطالبهم أعطوني خطأ من أخطائي حتى أتراجع. أما أن تقولون تب يا بازمول، تراجع يا بازمول، طيب من إيش أتوب؟ لأني لو تبت أو تراجعت سيقولون شايفين بازمول تاب وتراجع، إذن عنده أخطاء وأخطاء مجموعة، بازمول عنده كذا وكذا مثلا، هذا أضرب لكم كمثال. فإذا بارك الله فيكم هم يسعون بكل جهدهم أن يتوب السلفي ويعلن توبته، لا لقبول توبته لا، وإنما بالاستدلال بتوبته على إسقاطه. وهذا منهج حدادي، أن التائب وإن تاب لا تقبل توبته، هذا منهج حدادي غالي وهم يسيرون عليه. أبو الفضل أخونا والله طالب علم وشيخ سلفي واضح، وكان الشيخ ربيع يقول عنه جبل من جبال ليبيا في السلفية، يقول أتوب إلى الله مما عملت ومما لم أعمل، أتوب إلى الله مما علمت ومما لم أعلم، وأنا أتوب من كل ذنب، ومع ذلك لم يقبلوا توبته ولا زالوا يطعنوا فيه ولا زالوا يقدحون فيه ولا زالوا يجرحونه. لماذا؟ يقول لك شوف هو تاب، إذن عنده أخطاء، حتى أتى في مرحلة أن أتاهم بصك الغفران، توبة مكتوبة موقعة مختومة. إيش هذا؟ هذه دولة داخل دولة، خذوها صريحة، هذه محكمة، هذه مجالس سرية، هذه أمور خفية. يا أخي ولاة الأمر ما فعلوا معنا هذا، ولاة الأمر يعني من تاب وترك شكروه، ما قالوا تعال وقع ولا بد تختم ولا بد كذا، إلا إذا أتى أمرا عظيما وثبت عليه عند القضاء، هذه قضية أخرى. أما هؤلاء بأي حق يفعلوا هذا؟ وله منهج سلفي ولا مسلك سلفي ولا يخدعونكم. فإذا هم يحرصون على أن يتوب السلفي لا لتوبته وإنما لإسقاطه. ولذلك العجيب والأعجب من هذا أنهم هم يطعنون في الصحابة رضوان الله عليهم ثم لا يتوبون ولا يكتبون تراجعا، وإنما يذكرون أننا نحن نحب الصحابة ولا نطعن في الصحابة. لا حبيبي، نحن ما نقول بين لنا معتقدك، نحن نقول بين لنا موقفك من خطأك هذا، وأنه خطأ يجب التوبة منه ويجب الرجوع عنه. وأما معتقدك فهذا باب آخر، ومعتقدك تذكره بعد توبتك. أما أن تطعن في الصحابة وأن تذكر كلاما سيئا في الصحابة ثم تذكر منهجك أو طريقتك في الصحابة وأنهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ولا يجوز الطعن فيهم ولا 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 ولا، هذه قد تكون يعني تقية، هذه قد تكون تلاعب وحيل. لو ماتوا على هذا لماتوا على الكفر، أعوذ بالله.
أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، يجب أن يقول هذا الكلام خطأ وباطل وأتراجع منه، لو مات على هذا لمات ضالا. أعوذ بالله، هذا صحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يضرب لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مثل السوء فيقال تبت من هذا الكلام. ما يقال وأنا يعني أعتقد فيهم وأنهم وكلامي مثل أبدا، أهل العلم ما قالوا هذا الكلام. يأتي ذاك الآخر ويطعن في بعض العلماء كالشيخ مقبل الوادعي رحمه الله تعالى ويصفه بأوصاف السوء وأوصاف البدعة ولا يتراجع من ذلك ولا يتب، ثم يريدون من السلفيين أن يتوبوا وأن يعلنوا توبتهم. أما هم لا، هم ملائكة أبرار، أخطاءهم محمولة على الصواب، وكأنهم يسيرون على القاعدة التي تقول خطأنا صواب، أو كلامنا صواب لا يحتمل الخطأ، وكلام غيرنا خطأ لا يحتمل الصواب. فهذه لا شك أنها قاعدة أشبه ما تكون بقاعدة اليهود المتلاعبين، كيف يسير السلف عليها؟ فهذه من طرائقهم ومن حبائلهم ومن مكائدهم ومن حيلهم التي يسيرون عليها. ولذلك يحاولون أن يتوبوا السلفي. لابد تخرج توبة. يا أخي طيب أنا أتوب، بالعكس أنا أفرح إذا بينت لي خطئي ثم أقول أخطأت في كذا والصواب كذا. طبعا لما نقول توبة انتبهوا إخواني، هناك خطأ عابر، خطأ بمعنى ليس عن انحراف وإنما وقع فيه الإنسان يعني زلة، وهناك خطأ عن انحراف. فهم يتعاملون مع السلفي في الأخطاء التي قد تكون يعني من باب الزلات وأخطاء بعضها يسيرة على أنها انحراف وضلال، وأنه يعني يحذر منه ويبتعد عنه، وهم مع ما يأتون من أخطاء كبيرة في حق أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي حق بعض العلماء، بل وفي حق الله في من يحب النبي صلى الله عليه وسلم مع الله عز وجل، وأنه النبي صلى الله عليه وسلم يحب لذاته. وأخطاء كبيرة جدا في باب الشرك وباب البدع وباب الضلالات، ما يتوبون ولا يتراجعون. بل لما بين السلفيون وردوا على أخطائهم الواضحة قالوا أنتم تطعنون في المشايخ، وهذه من طرقهم، أنتم تسعون لفرقة المسلمين. طيب أنت الآن لما كنت أول تجمع الأخطاء على السلفيين ما كنت تطعن في السلفيين، أنت ملاك طاهر. وأنت لما كنت تحذر من السلفيين بأخطاء ليست عن انحراف لست مفرقا، بل تجمع للكلمة، وأنت المفرق في الحقيقة، وأنت الذي تسعى لضرب السلفية والسلفيين. وهذه قضية سأعرج عليها إن شاء الله في وقتها، لماذا يسعون لضرب السلفية والسلفيين؟ فبارك الله فيكم، هذه طرقهم، ولذلك هم دائما انتبهوا، سيأتي إن شاء الله في محله، أو خليني أذكرها الآن. من طرقهم أنهم يوهمون الشباب أن السلفيين الذين يردون الخطأ بأدب واحترام وبالدليل والحجة، القصد من ذلك إسقاط الشيخ ربيع وإسقاط الشيخ عبيد. السلف لما كانوا يردون على بعضهم في الخطأ كانوا يسعون لإسقاط بعضهم. يعني هل الشيخ ربيع والشيخ عبيد قالوا نحن معصومون من الخطأ؟ هل الشيخ ربيع والشيخ عبيد قالوا لا تردوا علينا أخطاءنا؟ والله لو قالوها لنرد عليهم، لأن هذا هو الحق، ولكن ما قالوها. الشيخ ربيع معروف جزاه الله خير أن من أتاه ببيان الخطأ يتراجع ويبين. فأين الطعن؟ بالعكس، متى يبان الحق ومتى يرد الباطل؟ بالرد على الباطل وإظهار الحق. فهم دائما، وهذه من طرائقهم وانتبهوا لهم، يقولون فلان يتكلم يقصد يطعن ويسقط الشيخ ربيع، يقصد يسقط الشيخ عبيد. يا أخي هؤلاء المشايخ ما أتينا إلى إسقاطهم، لسنا حدادية، ولكن رد الخطأ ليس من باب إسقاط المشايخ أبدا أبدا. هذا يعني قول باطل عاطل ومسلك من باب الحيل للصد عن الحق. فمن طرق أهل الباطل
وصف الحق وأهله بأوصاف السوء. لأن لما يجيك واحد يقول لك والله فلان يقصد يسقط الشيخ ربيع، كيف؟ والله ما نقبل. ما يقول لك فلان رد الخطأ الذي وقع فيه الشيخ ربيع. أما قال الشيخ ربيع هذه كتبي، هذه أشرطتي، ردوا علي أخطائي لكن بعلم. قال الشيخ عبيد عنده أخطاء، هو نفسه يعترف بهذا، عنده أخطاء موجودة في كتبه وأشرطته، بعضها تراجع عنها جزاه الله خيرا، وتوجد أخطاء ليست بالقليلة لم يتراجع عنها. كيف يعرفها السلفي إن لم يرد عليها؟ الإيميل، انتبهوا، مسألة الإيميل يقصد بها أحد أمرين. الأمر الأول من باب التواصل مع الشيخ ليتراجع، ولا مانع مع ذلك أن ترد علنا على الشيخ. كون الشيخ عنده إيميل وترد عليه في مقال أو في كتاب تقول هذا خطأ في كذا وكذا وكذا، لا يعني أنك تطعن في الشيخ أو أنك تريد تفرق بين لا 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 عادي. الشيخ حمود التويجري رحمه الله تعالى، شوفوا العلماء، الشيخ حمود التويجري رحمه الله تعالى رد على الشيخ ابن عثيمين رحمة الله، رد على الشيخ العلامة العثيمين رحمة الله عليه في مسألة من المسائل. أتدرون ماذا فعل؟ رد عليه في رسالة مطبوعة قدم لها الإمام ابن باز وقدم لها أيضا الشيخ ابن عثيمين. يا جماعة هذا العلم، يا جماعة هذا المنهج السلفي. أولئك حوش، أولئك بطالون، أولئك متعالمون جهال، أولئك رجيع الجماعات ومخلفاتها وزبالاتها، يريدون أن يمشون على المنهج المخالف للمنهج السلفي في صورة اللباس السلفي. هذه هي الحقيقة، اعقلوها وعوها وانتبهوا لها. ما قال الشيخ بن باز لا ترد على ابن عثيمين، ابن عثيمين علامة إمام، ولا قال الشيخ بن عثيمين لا ترد علي، أنا أتراجع أو أقول عقيدتي في المسألة هذه وخلاص. لا، بل قال ابن عثيمين أخطأت وأستغفر الله وأتوب إلى آخره، جزاه الله خيرا. هذا فعل الأئمة. فإذا الإيميل إذا كان المقصود منه التواصل مع الشيخ مع الرد عليه لمن أراد أن يرد عليه في مقال أو في كتاب فهذا خير على خير. وأما الإيميل إذا كان المقصود منه إخفاء إخطاء الشيخ وأن تدخل في سرداب المهدي المنتظر فهذا إيميل باطل، لأن المقصود بهذا الإيميل أن تخفى أخطاء الشيخ واحد، والمقصود بهذا الإيميل أن لا يقال أن الشيخ الفلاني أخطأ اثنين، والمقصود بهذا الإيميل أن لا يرد السلفي على الأخطاء إلى غير ذلك. فإذا هنا نقول هذا الإيميل إيميل شر وإيميل بلاء، لأن المقصود من إخفاء الأخطاء إيميل يوزع أو ينشر والمراد به إخفاء الحقائق. هناك بعض المشايخ وقع في نصرة مذاهب الأشاعرة وغيرهم في تأويل الأسماء وقال هذه مذاهب أهل الحق. هناك من المشايخ من وقع في بعض الأخطاء المتعلقة بالتوحيد وقال هذه جائزة ولا أرى فيها بأس. بالله لما عوام السلفيين يسمعون مثل هذه الأخطاء ما موقفهم؟ هناك من يقول أفعال الله مخلوقة من السلفيين، عفوا من المتعالمين الجهال من المتصدرين وإن كان سلفيا أو يزعم أنه سلفي. بالله لما يسمعها العوام ومن لا علم عنده ماذا يكون موقفه؟ والله الذي لا إله إلا هو لا نذكر هذه الأخطاء، والله حسيبنا، لا نذكر هذه الأخطاء من باب إسقاط أحد، ولكن من باب الدفاع عن ديننا وعن منهج السلفي وعن سنة نبينا صلى الله عليه وسلم. يقول ابن رجب في كتابه الفرق بين النصيحة والتعيير في كلام فيما معناه أن الراد على المخطئ يشكر ولا يذم، ثم الراد على المخطئ إن كانت نيته لله فإنه يكون مأجورا، وإن كانت نيته يعني التشفي يعني فيما معنى الكلام
وإسقاط الآخرين ظلما أو عدوانا أو كذا فإنه لا يؤجر بل يأثم. فهذه الأخطاء حينما تنتشر وتبلغنا والله ما تتبعناهم، سبحان الله. وهذه والله يا إخواني أذكرها لكم من باب العبرة، يعلم الله ويشهد ما تتبعناهم أبدا، وإنما يعني تأتي الصوتيات وتخرج الصوتيات من غير أن نرسل عليهم ناس يسجلون عليهم كما هم يرسلون ناس يسجلون علينا، ومن غير أن نتقصدهم كما هم يتقصدون، ومن غير أن نتتبعهم كما هم يتتبعون. ولكن حكمة الله عز وجل في الظلمة الذين يؤذون الناس أن الله عز وجل لا يخليهم ونياتهم الفاسدة إما في الدنيا وإما في الآخرة. إخواني بارك الله فيكم، مما أريد أيضا أن أبينه من مسالكهم الفاسدة وطرقهم العاطلة قضية مهمة ولا بد أن يتنبه لها السلفيون، وبها مع مسألة أخرى سأختم كلامي إن شاء الله تعالى. ما هي هذه القضية؟ هي، وانتبهوا لها جيدا بارك الله فيكم، إيهامهم للسلفيين أن الخلاف والفتنة الحاصلة هي فقط بين الشيخ محمد بن هادي وبينهم، بين هؤلاء الذين تكلم فيهم الشيخ محمد بن هادي. وهذا خطأ إخواني، خطأ وخطأ عظيم، لأنه ليست المسألة أن يمدحوا الشيخ محمد بن هادي وأن يقول هو شيخنا وخلاص، لا، المسألة هي ما عند هؤلاء من منهج حدادي ومنهج أيضا حتى تكفيري، ومنهج أيضا حتى منهج الخروج، يذكرون وينكرون على ولاة الأمر وعلى الوزراء علنا في التويتر، وبعضهم تشعر من نفسه في خطبته أو في درسه التكفير لبعض ولاة الأمر، وأيضا ما عندهم من طعن في المشايخ السلفيين، وما عندهم في طعن في الصحابة، وما عندهم من اجتماعات سرية وجلسات خفية، وما عندهم من انحرافات أخرى. فقضية الشيخ محمد بن هادي هي جزء من مخالفاتهم، وليست قضية محمد بن هادي هي مخالفاتهم، انتبهوا. ولذلك هم يفرحون بهذا، يفرحون أن يحصل خطأهم في خلافهم مع محمد بن هادي. لا، الشيخ محمد بن هادي نعم شيخ سلفي، وهم أخطأوا في الطعن فيه وأساءوا الأدب بما يتكلمون ويتلفظون به معهم. نعم، من رد على الشيخ محمد بن هادي خطأه بأدب نشكره، فالشيخ محمد بن هادي بشر يصيب ويخطئ ولا نقول أنه معصوم، وهو الشيخ نفسه يقول هذا الكلام. ولكن ليس الخلاف، انتبهوا، ليس الخلاف بين هؤلاء هو فقط مع الشيخ محمد بن هادي. أما طعنوا في مشايخ الكويت السلفيين، أما طعنوا في الشيخ مقبل، أما طعنوا في الشيخ عادل منصور، في الشيخ رزيق القرشي، في الشيخ خالد عبد الرحمن المصري، في غيره من المشايخ، في الشيخ أبو الفضل الليبي، ويسعون لإسقاطهم. هذه مخالفة على وزن الحدادية لفظا ومعنى. أما وقع منهم تعد وسب للصحابة، هذه مخالفة خطيرة. أما وقع منهم طعن في الشيخ مقبل بن هادي الوادعي، وهذا يدخل فيما سبق. أما وقع منهم واعتبارهم للرد على أخطاء العالم أنه من باب الفرقة ومن باب الطعن فيه ومن باب إسقاط العالم، فهذا وصف للمنهج السلفي بأوصاف السوء. أما وقع منهم أيضا مخالفات متعلقة حتى بالعقيدة، أما وقع منهم أمور. إذن افهموا أيها السلفيون، افهموا، ليست القضية هي خاصة ومتعلقة بشيخنا الفاضل محمد بن هادي حفظه الله تعالى مع هؤلاء، وإنما قضية الشيخ محمد هي جزء، والشيخ محمد جزاه الله خيرا فضحهم ولم يرضى
أن يستمر معهم على باطلهم. لما تبين للشيخ محمد بن هادي حفظه الله تعالى أنهم يريدون الباطل وقف في وجههم، وهذا يشكر عليه جزاه الله خيرا، ويحسب له هذا الموقف الشجاع ضد هؤلاء. فإذا بارك الله فيكم، هذه أعني قضية الشيخ محمد بن هادي جزء من المشكلة والفتنة. الطعن في الشيخ فركوس، الطعن في الشيخ عبد المجيد جمعة، الطعن في الشيخ لازار السنيقة وغيرهم فتنة في الجزائر عملوها، فتنة في اليمن عملوها، فتنة في مصر عملوها. هذه الفتن التفرقة هم والله المفرقون، والله هم المفرقون، وهذه أيضا فتنة. هم يصفون الشيخ محمد بن هادي بأنه فرق السلفيين. خطأ. الشيخ محمد بن هادي ما فرق السلفيين، الشيخ محمد بن هادي أظهر الحق. الشيخ محمد بن هادي سعى لجمع كلمة السلفيين على الحق. فبارك الله فيكم، افهموا هذه الأمور، ما خلوا شيخ إلا أسقطوه. حتى الشيخ محمد بازمول، أعطوني من السلفي بقي؟ هم وفلان وفلان وفلان، 4 5 6 هم السلفيون، والبقية هم فقط السلفيون ومن وافقهم. حتى هاني بريك أيضا بطريقة ما يعتبرون أنه سلفي أخطأ، وقع في ديمقراطية، خرج على الحاكم، أتى بفواقر يغض البصر عنه. لماذا؟ لأنه معنا من حزبنا من جلساتنا السرية، فالفواقر عندهم تصبح كالذباب الذي يقال به هكذا، والذباب الذي يقع من بعض السلفيين دون قصد أو يعني زلة لا عن انحراف يعتبرونها جبل سقط عليه. فنعوذ بالله من هذه الفتن. أيضا ظهر لكم من الشهود من كل مكان كذبهم واحتيالهم وجلساتهم السرية وتدخلهم في الدماء وإفتاءهم في الدماء. يا أخي هذا ما يجوز. والقول بأن العالم ينزل منزلة الحاكم هذا خطأ لا يقال. وقلت لكم سابقا أنه حتى ممن قال من التابعين بأن وأولي الأمر العلماء والأمراء مقصودهم العلماء يبينون الأحكام، لكن ما عندهم إلزام إلا ولي الأمر أو من أنابه من العلماء ولي الأمر. أما هؤلاء والله يعتبرون أنفسهم أنهم هم الولاة، ولذلك فلان لا يخطب يصلي مع عامة المسلمين، فلان نائبنا في هولندا، فلان أمرناه في اليمن، فلان الجيش يتقدم ويتأخر، وقاتلوا لا تقاتلوا مع حفتر، وقاتلوا مع زعتر، وافعلوا مع حمتر، وهكذا. يا أخي مالك صلاح، هذا ما يجوز، هذا مو منهج السلف، هذه أخطاء. هذا الذي نخالفكم فيه. مسائلكم في باب الحكام عندكم أخطاء، عندهم أخطاء فظيعة فيها، بل حتى مسائل الإيمان والتكفير عندهم شيء على طريقة الحدادية يخفونه ويتسترونه. ألا تذكرون ذاك الشر حينما تاب مما تاب منه وأظهر توبته عن طريق الحيل؟ فبارك الله فيكم، هذه يعني شيء من فتنهم. فليست القضية اختلافهم مع الشيخ بن هادي، لا، الشيخ بن هادي جزء من القضية، وإلا فالقضية أكبر والفتنة أكبر والخلاف معهم أكثر. فعوا هذه القضية وفهموها. وأختم كلامي بارك الله فيكم بمسألة مهمة ودقيقة أرجو أن تفهموها، وقع بها اللبس، وهي من طرائقهم في طعن في السلفيين. ماذا يقولون؟ يقول بعض هؤلاء الشيخ محمد بن هادي قذف وحكم القاضي بأنه قاذف، فيأتون للسلفيين. والله اتصل بي من عدة بلاد وراسلوني على الواتساب، يقول يوجد عندنا هؤلاء يقولون لنا
بينوا موقفكم من ابن هادي، هل هو قاذف أم لا؟ فإن قلنا قاذف ضمونا إليهم، وإن قلنا لا أو سكتنا حذروا منا ونفروا منا. يا إخوان هذه فتنة، هذه امتحان السلفي، ما يجوز بالصورة هذه. طيب نحن ماذا موقفنا من ابن هادي؟ نحن موقفنا من ابن هادي هو قول النبي صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ قال خيرا فغنم، أو سكت عن سوء فسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نحن موقفنا هو الموقف السلفي. ما موقفنا؟ موقفنا أن نقول نحن لسنا نخوض في القضية، فلسنا مع الشيخ محمد بن هادي في قضية القذف موافقة، ولسنا مع الشيخ محمد بن هادي في قضية القذف ضدا ومخالفة. نحن متوقفون، أي ليس لنا قول، وهذا التوقف محمود. لماذا؟ لأن القضية عند ولاة الأمر وعند القضاة، هم الذين يحكمون بها. طيب القاضي قضى، نقول نعم القاضي قضى، ولكن ولي الأمر جعل للمحكوم عليه حقا في أن يراجع وأن يطلب مراجعة القضية. فالشيخ محمد بن هادي رفع دعوة مراجعة ضد هذا الحكم، ومن حقه ذلك، والآن لا زالت القضية تحت النظر، وليس هناك حكما لا بالسلب ولا بالإيجاب حتى تأتي القضية مرة أخرى وترجع، إما برفضها أي برفض اتهامه بالقذف، فحينها نقول أنه غير قاذف، وإما أن تأتي القضية بإدانته بالقذف، فحينها تكون القضية كذلك فيما حكم به القاضي. أما تريدون من الآن أن نحكم على الشيخ محمد بن هادي أنه قاذف وتمتحنون الناس، لا شك أن هذا خطأ. فإذا بارك الله فيكم، لا بد أن نعلم أن من قال بأن الشيخ محمد بن هادي قذف فهو خاطئ، ومن قال بأن الشيخ محمد بن هادي لم يقذف فهو خاطئ مخطئ، ومن قال لا داعي لحكم المحاكم وأنه قاذف بدلالة الآيات فهو خاطئ، لأنه مخالف لولي الأمر الذي أمرنا بطاعته، أمرنا الله عز وجل بطاعته، وفتح باب للفتن وهو لا يشعر. فبارك الله فيكم، هذا موقفنا. فمن يقول أنتم تؤيدون القذف، يا أخي والله ما أيدناه. من أين أتيت بأننا نؤيد القذف؟ هذا ظلم في الخصومة وفجور، ما يصلح، ما يجوز أن تقول بأننا نؤيد القذف. من يؤيد القذف؟ ولكن نحن موقفنا أننا نكل الأمر إلى ولي الأمر، انتهينا. تبغاني إلا أحكم؟ ليه أنت إيش شايف نفسك؟ شايف نفسك حاكم تلزمنا بمثل هذا الأمر؟ لا، ما يلزمنا. الشيخ محمد بن هادي نفسه لو سألناه لقال احترموا ولاة الأمر. فليست القضية لما ندافع عن الشيخ محمد بن هادي أننا ندافع عن قضية القذف، وليست القضية في قضية القذف أو غيره من حيث هي، هذه قضية جانبية لسنا نخوض فيها لا سلبا ولا إيجابا، هذا الموقف الشرعي. فلا يعني كلامي الطعن في الشيخ محمد بن هادي، ولا يعني كلامي تبرئة الشيخ محمد بن هادي، إنما يعني كلامي وهو كلام أهل العلم التوقف وعدم الخوض. فبارك الله فيكم، هذه جملة من التنبيهات وجملة من الأمور. أسأل الله عز وجل أن يحفظنا وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ووالله إن هؤلاء أعني الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، أصحاب المجالس السرية والجلسات الخفية، والله إنهم أهل كذب وفجور. حتى الشيخ الفوزان كذبوا عليه، وغيره من المشايخ كذبوا عليه. فلا إله إلا الله، ما أعظم فتنتهم، ولا إله إلا الله نحمده على نصره للحق وأهله. يا إخواني، لابد أن نعرف كيف نزن الأمور، ولا بد أن ننظر للقضية كما هي. فلا ينبغي لنا أن نحجم القضية في أنها في مسألة القذف كما يحاول هؤلاء
أن يفعلوه، بل القضية هي في مصير أمة من الناس وسمعة الدعوة السلفية، فهؤلاء خلافنا معهم في القضايا السابقة، فالقضية ليست واحدة، بل هي قضية مع كثير من السلفيين في كثير من الأماكن والبقاع. فأسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وأن يجنبني وإياكم الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأسأله سبحانه وتعالى أن يهدي من ضل للحق، وأن يغفر لنا الذنوب والآثام والزلات، إنه غفور رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.